الا كنتو بغيتو الكحه تحيد منكم، رائع الوصفه تريند زمان اللي اكيد الهواريه اللي حياتها واعره واعره واعره. الملايين ديال الناس شاركوها في الصفحات ديالي تقريبا جايه العام هذا. قلت نعاود نشاركها في اليوتيوب بالناس الجداد. علاج 100% للسعال او لا الكحه، وصفات اجدادنا زمان. بسم الله. واعره. خليكم مع الفيديو حتى الاخر. السلام عليكم. هذا الفيديو هذا بالضبط خاص ضروري انكم تشاركوه. علاش؟ لانه بزاف الناس غادي يرحموا لكم الوالدين على هذه الوصفه اللي غتشاركوا معاهم، كيف ما رحموا بزاف ديال الناس اللي هي الوالدين والناس اللي بارطاجاو لهم الفيديو اللي فيه هذه الوصفه. هذه وصفه قديمه بزاف العائلات ديال زمان، جداواتنا ووالدينا كانوا كيديروا لنا الحليب مع الزعتر هكذاك في وقت البرد، وكنشربوه وكندفاو به. ولكن واحد الاضافه كانوا كيديروا ليه، هو انه كانوا كيديروا فيه اللوز، وكانوا كيديروا فيه واحد شويه ديال العسل، وكيخلوهم هكذاك حتى يطبخوا مزيان، وكيعطوهم لنا كنشربوهم. ولكن بالنسبه للطريقه كيفاش شربوهم وكل شيء، خليكم على الفيديو حتى الاخر وبارطاجيوه، لانه والله العظيم بحر رحمه الله سبحانه وتعالى والالاف ديال الناس الميساجات كيصيفطوهم لي لحد الساعه، لان هذا الفيديو بالضبط الملايين ديال الناس شافوه، لا في انستغرام على الحساب الرسمي ديالي او لا في التيك توك على الحساب الرسمي ديالي. الناس بزاف شافوه وشاركوه، ومن مختلف بلدان العالم، حتى الناس اللي ماشيش عرب شدوا الوصفه وهما يشرحوها باللغه ديالتهم. وسبحان الله العظيم بزاف الناس طبقوها. فراه الاولين ما خلاو للتاليين ما يعاودوا، كيف ما قالوا زمان. هنا غنديكم معايا نقطعوا الزعتر اللي غنحتاجو في هذه الوصفه هذه. كلشي الاعشاب. شحال من حاجه. نقطعوا زعتره، اوريغانو، هذا الزعتر هذا كاين اللي فيه غرستو من الحبوب، هكذاك حبوب، وكاين اللي جبتو غير مقلات، ما كيخطانيش العام كامل. كان عندي حتى سركنه اللي هي الزعيطره، لكن كنت شويه ميت على الجريده وماتت ليا، خاصني نعاود نغرسها من جديد. الزعتر هو اللي بقى حي. هاد الاعشاب خاص ديما تحاولوا انهم يكونوا عندكم طريين في الدار، لانهم فرق كبير اللي كيكون بين الاعشاب اللي كيكونوا بحال هكاك طريه والاعشاب اللي كتكون ميبسه من السوق، يعني فرق كبير وكبير بزاف. نغسلوهم دابا. دابا نمشيو نلوحوها في القهوه ديالنا. ماشي قهوه نمشيو نلوحوها في المشروب السحري. بقاو معايا حتى الاخر. فهنا كيف ما شفتوا استعملت نصف لتر من الحليب، حليب البقر. اللي عنده الحساسيه من الحليب يمكن لكم تستعملوا حليب اللوز او حليب الشوفان. واستعملت تقريبا واحد نصف كاس صغير او كمشه ديال اللوز اللي يكون مهرمش او اللي يكون مدقوق، سواء كان اللوز محمر سواء كان اللوز اخضر، بجوج بيهم رائعين. واحتاجينا الزعتر الطري او زعتر ناشف، تقريبا مقدار ديال ملعقتين كبار، وكنخليوهم يغلاو على نار اللي تكون مهيله كيف ما شفتوا. ومره كنحركوا ضروري هذه العمليه هذه. من بعد ما يغلى لكم الحليب ديالكم ضروري تبقاو تحركوا فيه لمده على الاقل 10 دقائق. وصافي ملي كيغلى كنطفيو النار وكنضيفوا عليه العسل على حسب الذوق. انا كنستعمل فيه تقريبا في نصف لتر من الحليب كنستعمل فيه ملعقتين كبار من العسل الطبيعي. اللي ما عنده يمكن له يستعمل السكر.
او اللي يمكن لكم تاخذوه بلاش. صافي كتشربوه في الوقيته ديال النعاس. ضروري تعمروا كاس كبير وتشربوه في وقت النوم، ضروري ضروري. وتغطوه بمانطا، او لا ضروري انكم تغطوه بشي حاجه سخونه وتنعسوا في البلاصه، يعني يشرب مباشره قبل النوم. وان شاء الله مع المداومه يومين ان شاء الله 3 ايام على الاكثر، السعال كيحيد بصفه نهائيه، او الكحه. وحتى سبحان الله مزيان حتى الرواح. جدا رائع، وصراحة وصفة ذهبية. فمن زمان هما جدودنا كيستعملوها، فالحمد لله انا كنت اول وحده كتحيي هذه الوصفه كتعاود تشاركها في السوشيال ميديا، والالاف ديال الناس اكيد استفدوا منها، ولحد الساعه باقي الناس كيستافدوا منها. خصوصا خاصكم تسجلوا عندكم في الايام ديال البرد والايام ديال فصل الشتاء، اللي كيكون الانسان معرض بزاف للامراض المعديه، اللي منها الامراض ديال الفيروسات. فشاركوا الفيديو، كنبغيكم كاملين. السلام عليكم. 100% للسعال او لا الكحه، وصفات اجدادنا زمان. بسم الله. واعره. إجابة على بعض الحبايبات ديالي كيقولوا لي بعض المرات خاص ضروري أنك تشاركي الوصفات ديال زمان الأكل المغربي في أطباق اللي تكون بريستيج، لأنه عندك العديد من المتابعين من مختلف البلدان العربية. أنا نقول لكم أنا الحمد لله كنعرف البريستيج وكنديرو للضياف، والبريستيج عنده الوقيته ديالته النهارات ديالو. فأنا كنقدم وصفات أكل الناس ديال ولاد الشعب، يعني الوصفات القديمه اللي ما كنديروش حنا زمان. فاش كنت انا صغيره وكنت انت صغيره امك ما كناش كنديروا البريستيج في حياتنا اليوميه. فهذيك هي الماكله اللي انا اقدم لكل المتابعين العرب. انا لا اقدم وصفات البريستيج المغربيه، هناك العديد من القنوات يقدمون البريستيج والوصفات الهاي. انا اقدم فقط وصفات الناس الفقراء في المغرب، الناس أولاد الشعب، الناس البسطاء، الوصفات اللي كناكلوا أو التي نأكل في حياتنا اليومية أيام زمان، أيام الطفولة. فمن يريد الوصفات البريستيج والهاي كلاس فأكيد موجودين الملايين منهم على المواقع التواصل الاجتماعية، ولكن صفحتي لا تشبه أي صفحة أخرى، مختصة فقط في الأكل اليومي الذي نحن كبرنا به، او الاغلب المغاربه اولاد الشعب الفقراء بحالنا كبروا به زمان. تحياتي لكم.